السلام عليكم حبوباتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم غندير معكم واحد الطويجين بلا لحم بلا حوت بلا دجاج، كيجي رائع وهائل البنات. نتمنىكم تجربوه، كيجي زوين البنات وصحي غير بالخضر. المهم هنايا البنات درت مطيشه قطعتها مكعبات صغار، شلطت واحد البصيله، درت شوية القزبر معدنوس، درت شوية ديال البصله حتى هي مشلطه، درت التوابل كاملين البنات وشوية ديال الزيت. المهم التوابل زدت عليهم التوابل العادية وزدت عليهم البابريكا اي التحميره. هاد الطاجين البنات جا غزال، ما نعاودش لكم كيفاش جا. المهم انا عجبني، تصوروا غنقول لكم كليتو تقريبا بوحدي، ما غتصدقونيش، جا زوين البنات، جا فن. الوليدات ديالي قالوا لي ماما ما فيش اللحم، ماما ما فيش الدجاج، ماما ما فيش هادي، قلت لهم غير خليوه، جا غزال وزوين البنات. المهم نبعدو شوية على اللحوم، نبعدو على الدجاج شوية، ودرنا غير الخضرة بوحدها البنات. هنايا درت في الخضر درت البطاطا هنا كيف ما كتشوفوا، بعدا نكمل لكم. هنايا هنا درت هذاك الشيء حتى تشحر ليا مزيان في الطاجين كيف ما كتشوفوا، وتعلق وطاحت البصيله وطاح داك الشيء. وهنا البنات نقيت الخضرة، عندي بطاطا، عندي شوية البطاطا الحلوة، عندي شوية ديال الجزر، عندي القرعة courgette، عندي شوية الفلفله، عندي الملوخية وشوية الحامض مصير وشوية البصله دوائر غادي نديرها من الفوق. وهانتوما كيف ما كتشوفوا هنا درت الملوخية هي الاولى. كنعرفوا الملوخية كتطلق لينا واحد المادة اللي كتجيب المرقه معلكه وزوينه. درت هنايا من فوق منها الجزر البنات، درت داكشي عشوائي ولكن جا الطاجين ما نعاودش لكم، جا واعر، جا واعر واحد البنه فيه يا سلام، واللي شهينا فيه تسمح لينا، واللي كتوحم حتى هي تسمح لينا. المهم هاد الطاجين انا عجبني بزاف. المهم هنايا كملت الطاجين ديالي، ستفت ال courgette بحال هكا كاينه طويلة، درت البطاطا، درت حتى البطاطا الحلوة، درت في الوسط فلفله الخضراء والحمراء حتى هي قطعتها ودرتها، ودرت دوائر ديال البصله. هنا البنات ما درت لا مرق لا والو، غير ديك الخضرة غتطلق المريقه ديالها وغادي تجي ملبيه وزوينه البنات، غتجي هائلة كيف ما قلت لكم. المهم هنا غادي نسد على الطاجين، درت واحد الفلفله حارة وغادي نسد على الطاجين ديالي حتى يطيب، ومن بعد نوريكم كيفاش جا الطاجين. ودائما كنقول لكم ما تنساونيش من اللايكات ديالكم ومن التعليق الزوينين ديالكم. راني غبت غيبه طويلة على هاد القناة هذه، كانت ظروف، كانت الوالدة عيانه شوية وكنت حتى انا عيانه شوية، داكشي علاش ما بقيتش كنحط معكم فيديوهات. ودابا ان شاء الله غترجع الايام كيف ما كانت ان شاء الله، ونبقى نلوح لكم يوميا اولا نهار ايه ونهار لا فيديو. المهم البنات شوفوا المرقه اللي طلقات هاد الخضرة هذه كيف ما كتشوفوا، طلقات واحد المرق ديال الخضرة هائل. وهنا البنات راه صافي تقريبا نقولوا الطاجين طاب تقريبا، راه طاب، غادي غير شوية ينشف شوية وغادي نطفي عليه وما نعاودش لكم البنات. واحد البنه جات فيه هائلة، ونتمنى كلشي يعجبو هذا الفيديو. الى اللقاء في الفيديو اخر.